السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه باش تمنيتو ان شاء الله بالصحة والرزق وطول العمر. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الوصفة اللي هي غريبة السميده، ولكن ماشي غريبة السميده، شبيهه بغريبه السميده. الشبه ديالها، المنظر ديالها بحال شكل غريبة السميده، ولكن هي فقط كدار بجوج بيضات والحامض وال force. كنديروا فيها لا سميده لا كوكا البنات، وكتجي غزاله ب le goût نتاع الحامض. جربوها البنات وردوا عليا، ولكن راه كتجي فنه، كتجي بحال اللي كتاكلوا غريبة السميده. بالنسبة اللي كتجي ما كيبغيش السميده ولا الكوك، كيدير هاد غريبة هادي اللي هي كتشبه غريبة السميده، ولكن هي كدار هي بال force، فقط بال force وجوج بيضات والحامض، le goût الحامض، كتجي غزاله البنات، جربوها. ندوزو للمقادير البنات ان شاء الله. بالنسبة للمقادير البنات، حامضه محكوكه، كاس سنيده، هانتوما كاس سنيده، كاس الزيت، كاس نتاع الزيت ناكد عليكم، هانتوما شوية نتاع الحامض معصر، ال force، جوج خمارات، شوية د الملحة، ها هي شوية د الملحة البنات، جوج بيضات، هانت شوية د العسل، شوية د العسل. المهم على عينكم، اذا معلقه صغيرة ولا معلقه كبيرة باش تعطي اللون. تنديروا الحامض محكوك مع الملحة، هانتوما كنديروا معلقه د العسل، تما المعلقة كديروا عينكم ميزانكم، هانتوما تما المعلقة د العسل. نتوما تبعوا معايا البنات الطريقة، جربوها راه كتجي بنينه، كتسانيده. كنخلطوا داكشي مزيان، تنخلطوا داكشي مزيان باش كيتخلط الملحة مع الحامض محكوك مع سنيده. تنبقاو البيض تنطربوا داكشي مزيان. هانتوما تبعوا معايا الطريقة البنات، تيبدا داكشي كيتخلط تيتخلط حتى تيتخلط مزيان داكشي حتى تيتجانس. هانتوما نتوما البنات جربوها ردوا عليا. من بعد تنزيدو هذاك الحامض اللي عصرنا، خلطوه مزيان. ها هو الحامض اللي عصرنا حنا كنزيدوه. من بعد فاش كتبيض العقدة تنزيدو داك الحامض، كنزيدو كاس الزيت، كاس الزيت، كنخلطو داكشي مزيان حتى تيطرب. اللي عنده الخلاط الكهربائي يديرو، اللي بغى. هانتوما خلطوا هاد المقادير مزيان حتى تيتجانس داكشي كيتخلط. هانتوما كتخلطوا شحال ما خلطتوا داكشي مزيان تتجي هاد سميتو الوصفة اللي غادي نديرو لكم كتجي فنه. هانتوما البنات خلطوا داكشي مزيان حتى تيتخلط داكشي. هانتوما حركوها مزيان، وانتوما شوفوا الحامض كي كيجي فيها، ما كيجي فيها باين، وحقاش هو اللي كيعطي le goût، واحد le goût رائع تيعطي ديك القشور ديال الحامض، تيحيد السفوريه ديال البيض. هانتوما خلطوا داكشي مزيان معنا البنات. هانتوما حنا زدنا ال force، غنزيدو خمارة ديال الكاطو وغنبداو نخلطوا داكشي مزيان حتى يتخلط. هانتوما تبعوا معايا، غنبداو نخلطوا داكشي حتى تيتجانس. نزيدو الخماره الثانية ديال الكاطو. هانتوما كنزيدو خمارة ديال الكاطو الثانية، درنا جوج خمارات مع ال force، جوج خمارات مع ال force. تنبداو نخلطو داكشي مزيان، داك ال force مع داك القوام اللي درنا، الزيت، سنيده، الحامض، القشور د الحامض، سميتو القشور د الحامض، شوية د العسل. المهم خلطنا داكشي مزيان. من بعد كنزيدو ال force، ها حنا زدنا ال force، زدنا جوج خمارات د الكاطو، تنبداو نخلطو داكشي مزيان. ها نتوما تنخلطو مزيان داكشي حتى تيتخلط. ها نتوما شوفوا العجينة كي كتجي، ها نتوما تتجي ما قاصحة ما جارية، وتيجيو فيهم دوك القشور د الحامض كي كيجيو باينين، وكتعطي واحد le goût زوينة. من بعد غنبداو نكوروها ونديروها في اللاطه ديالنا. ها نتوما البنات كنكوروها كويرات بحال شكل غريبة، تنفندوها في سكر glacé. ها انتم راه كتجي بحال شكل غريبة السميده و le goût بالحامض، هي واخا دايرينها بالطحين كتجي بحال مذاق غريبة السميده، هو فيها le goût الحامض. داكشي بحال درنا الحامض عصرناه ودرناه قشور، فهمتي؟ ها انتم مردناها في سكر glacé. ها انتم تبعوا معايا المراحل. حنا نبداو نديروها في اللاطه. ها انتم بقاو غاديين شوية بشوية، كتجي مفقعه وكتجي غزاله البنات. دابا نشعلوا الفران ونخليوه يسخن. حنا دابا كنكوروها تنديروها في اللاطه، الفران ديالنا راه تيسخن. فاش غيسخن الفران غادي نطرحوها هذيك الساعة. هانتوما تبعوا معنا دابا المراحل، كنكوروها تنوريوكم. تنشعلوا العافية من التحت، تنشعلوا يا ربي العافية من الفوق حتى تتفكع غريبات كلهم. تنسبقوا العافية من الفوق تنشعلوها وكنطفيو لتحت. فاش كتفكع عاد تنطفيو لتحت وكنشعلوا الفوق فاش كتحمر. والعافية خلاص كنديروها مهيله البنات، ما كنديروهاش مجهده، كنقصوا العافية. شحال ما نقصنا العافية ديال الفران كتجينا غريبة مفكعه، غريبة لا الكاوكاو لا نتاع سميتو البهله لا غريبة السميده، غريبات كاملين بهاد الطريقة تندير لها نتاع الطياب. ها نتوما البنات من بعد نرجع معكم نوريكم النتيجة النهائية. هي من بعد ما كورناها وغطسناها في سكر glacé، دابا غنطرحوها. ها نتوما البنات، ها من بعد ما طيبناها في الفران وخرجناها، نتوما شوفوها النتيجة النهائية. ها نتوما شوفوا كي جات بحال غريبات السميده كما قلت لكم، ها هي، ولكن حنا دايرينها غير بال force، جاية مفكعه وب le goût الحامض. حتى البنات كتجي غزاله مع كويس داتاي في المناسبات في الاعياد، المهم كتجي فنه وهشيشه ورطبه. ها نتوما البنات شوفوا كي كتجي من الداخل، كتجي فنه. راه كانوا كيديروها الناس زمان، كتجي بالمذاق الحامض، كتجي هشيشه. ها نتوما شوفوا كتجي هشيشه البنات. ها نتوما كتجي رطبه وهشيشه فقط بالزيت، بلا زبدة بلا سميده بلا كوك، الزيت والطحين والبيض فقط البنات والحامض. ها نتوما شوفوا كي كتجي فنه.